نحن الآن على أطراف بلدة الحميدية في ريف القنيطرة الأوسط، حيث تواصل قوات الاحتلال الإسرائيلي تنفيذ عملياتها العسكرية. الجماعة اكلوا ذراع وقالوا ضاع حتى ما يشوفونه. لك بابا شازار، روح حرر جنوبك يا ولو، خليك زلمة بدل ما يوميا طالع لي فيديو طهران منورة. لك حبيبي، الجنوب منور، الجنوب راح. القواعد العسكرية الجميلة بدأت تنبني، أكثر من 9 قواعد انبنت. لك بابا، روح حررها للجنوب، خلينا نقول انتم زلم، خلينا نقول انتم ابطال، خلينا نقول. والله من واحد يحكي يقول لي بني سميه، اقول له ايه، ذول سباع، عندهم شازار وغيره وغيره. هل من المعقول انت جنوبك كله رايح وجاي تشمت بالعالم؟ هل يجوز هذا الكلام يا شباب؟ لا يجوز. اكلتوا ذراع يا عمري انتم. اروح لكم فدوه يا الجولانيه، طلعونا بس رجال واحد فيكم غير ابو دجانه، اريد اشوف رجال غير ابو دجانه، رحمه ربكم. منورة طهران وبالسلامه اغاتي.